الاخوان، السلام عليكم. بالنسبة ل Toto Foot ديال اسبانيا، بصراحة جات شوية صعيبة ندير التوقعات، لان اخر الموسم كيكونوا بزاف ديال الحسابات، بزاف ديال الرهانات كتكثر. ولكن المهم داكشي اللي كنت كنديرو دائما، الجدول ديال الكوتيات والترتيب والتنقيط درتو، وممكن ندير التوقعات ديالي من بعد في الهامش ولا في مكان التعليقات. وشكرا على التفهم ديالكم، وما تنساوش التفاعل الايجابي. كما شفتوا، هذا الاسبوع كنا قراب نجيبو شي نتائج مزيانين، نوصلو 13 ولا 14، علاش لا؟ بالرغم من انه لعبنا غير شي ثلاثة ولا أربعة double في الخط، كنا قراب نجيبو نحققو شي حاجة، شي معجزة تقريبا، يعني ديال 13 ولا 14، لأنه ماشي ساهل تجيب 13 ولا 14 ولا. وبالرغم من ذلك كاين شي ناس كاع ما يعترفوش بداك الشيء اللي كتقدم وديك التمارين اللي كتضرب والخسارة ديال الوقت والانترنت، وربما وما يقدرش والو، ما يقدرش يخسر، ما يقدرش يدير لك تا j'aime ولا يدير شي تويتر ولا شي تما ولا شي تعليق. انا سمع هادشي ما كيشجعش الصراحة باش بنادم يمشي في هذا الخط هذا ديال التوقعات على Toto Foot ولا على Cote Sport ولا. الناس بحال اللي ما كيخسر يحسب له صافي راه انت عندك العصا السحريه باش تجيب له الربحه ولا ما عرفت. ما فهمتش الناس هادو المساكين. والو، واحد نشرت واحد الصورة ديال دوك النتائج، واحد قال لك مشيت تحوى، قلت له مشيت تحوى انت يا الزمن. لو كان ما تعرفش انت القدر ديال الاشخاص، لان كنت تعرف القدر ديال الاشخاص كاع ما تقولش هاد الهضرة هادي. شحال من واحد كان يقدم التوقعات ديالو عبر القنوات ديالهم، وهذه حقيقة بلا نيت ما باش لعل وعسى ديك القناة تنجح له وتوصل له مثلا 1000 مشترك الفوق و 4000 مشاهده، والشروط ديالو والعراقيل اللي كيدير اليوتيوب على حساب باش ما صانع المحتوى، ها صانع المحتوى باش ما يستافد صانع المحتوى، يستافدوا هما الشركة ديال اليوتيوب. راه المهم لا غاديش نزيد نفصل اكثر، لانه انا اللي لاحظت كاين بزاف ديال الناس اللي كانوا يديروا التوقعات على Toto Foot و Cote Sport توقفوا بسبب هذا، يعني بنادم كيبقى يضيع الوقت ديالو باطل وما يلقاش حتى التفاعل. بنادم ما يقدرش يخسر عليه j'aime صح، j'aime ما يقدرش يديرها لك، وما ما واخا يشوفك داير خطا في شي ماتش ما يعلقش، ما يقول والو، خليك بحال الا انت راه بحال الا انت تسمى ما كاينش الانسانية. المهم بنادم ما فيهم مريض، كاين شي ناس مرض مساكين مرض صراحة، واخا تبغي تعاونهم لا ما يبغيوش، هما ما كيعتبروش، ما يعترفوش بالجميل. وكاين اللي كيعتبر داكشي بحال الا انت راه واجب عليك. يشوفك في الاخر مثلا في الفيس، الصفحة ديال الفيسبوك ولا لك جمع صيفط ليها جمع بحال الا انت والو، واخا تكون والو، واش الا ولدت مثلا كاع يبقى لاصق فيك تمشي تطبع لك تطبع لك الواحد ولدو صافي يبقى لاصق فيك، صافي بنادم يمشي يدبر على راسو. راه هذه هي سنة الحياة، ولد ودير في الجهة ديالك العياق ديال تما دير المجهود ديالك باش توصل شوية، ولكن خصو يزيد يكمل هو المسيرة مادام هو خرج لهاد الحياة هذه، لان الحياة هذه راه ماشي سهلة.